السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة دوليس بريستيج نسرين مع وصفة جديدة وفيديو جديد. نتمنى نلقاكم في أحسن الأحوال. كيف شفتوا في العنوان، وصفة اقتصادية ب25 درهم، تحلية خفة زربة، من أحسن التحليات اللي تقدروا تجربوها، خفيفة سهلة واقتصادية. ندوزوا المقادير على بركة الله. كيف كتشوفوا معنا، عندنا هنايا صابلي أو بسكوي، أي بسكوي تستعملوه، أي بسكوي. أنا اخترت هذا فيه نواه كوكو، مذاق الكوكو كيجي روعه، مزيج مع هادشي اللي عندنا هنايا. عندنا هذا الجبن طري محلى جيرفي، وعندنا واحد دانيت كراميل، جوج ديال جيرفي، واحد دانيت كراميل، واحد ساشي ديال فاني، وعلبه 200 مليلتر ديال كريمه سائله. ممكن هذه اللي بدون سكر وممكن اللي بالسكر. هنا عندنا قهوه سريعه الذوبان او لا قهوه معصره الا كانت عندكم. انا استعملت هذا المول هنايا غليط عالي. كيف ممكن تستعملوا مول بحال هذا او لا اي مول او لا لي فيغين او لا كويسات فرديه، المهم كل واحد كيستعمل اللي بغاه هو. المهم انا كتعجبني في داك المول ضد الدار باش ناكلو ونشبع راسي. ندوزو على بركه الله. عندنا هنايا غنعملوا الكريمه السائله، تكون بارده، نكون بردناها مزيان باش تطلع لنا دغيا. هذه بدون سكر، انا كنشريها من بيم. ممكن تضيفوا اللي كيعجبو الحلاوه يضيف. انا غنضيف معلقه د السكر كلاصي، واحد معلقه السكر كلاصي، ماشي معلقه كبيره سكر كلاصي. كيف ممكن تستغناو عليها اللي ما كيعجبوش حلاوه بزاف، لان جيرفي هذا حلو فيه السكر ديالو، وبسكوي حلو، ودانيت عندنا حلو. يعني الحلاوه اصلا كتجي معتدله، ماشي غادي يجي حلو ولا لا. شفتوا انا ضفت هنايا واحد معلقه د السكر وفاني، وغادي نطلع الكريمه. ملي غنشوفها صافي بدات تعقد، بدات كتشبر راسها، غنضيف عليها الجبن. هذا الجيرفي اللي استعملت انا، ممكن تستعملوا جبلي فيلادلفيا، مهم اي جبن الدهن. فروماج طارتيني ممكن تستعملوه، اي جبن الدهن نستعملوه. انا حيت ما كيعجبنيش الجبن كنفضل نستعمل هذا، كيجيني اخف واحد هو هذا فروماج فري، يعني اخف واحد هو هذا جيرفي. وكنضيفو ضفت جوج ديال جيرفي وواحد دانيت كراميل، واحد المزيج كيجي واحد مذاق روعه بين الكراميل والقهوه وصابليت كوكو كيعطي واحد مذاق الصراحه غزال. كيف كتشوفوا كريمه هنايا باقا خصها تطلع، حركتها غير باش تشوفوها، راه مازال خصها تطلع. المهم غنطلعوها شي مره، راه باقا تزيد تعقد. انا ما غنطلعها شي مره، لان ملي كنطلعوا الكريمه حتى كتطلع لنا كريم شونتي واقفه، راه ملي كتدخل الثلاجه مع المده كتبدا تطلق الماء، ما كتبقاش ديك كتحبب، ما كتبقاش مزيونه. المهم ميمونتي، يعني طلعناها. شتي هذا هو القوام اللي خصها تكون فيه الكريمه اللي كنستعملوها هيدا في التحليات في لي غاطو وداكشي. ما كنطلعوهاش بزاف. ملي كنطلعوا كريمه بزاف كنكونوا غادي نليسيو بها، غادي نليسيو بها شي غاطو ولا شي حاجه. صافي كيف كتشوفوا هنايا البسكوي جبرتو تقريبا كامل مهرس، الحق ماشي مشكل لان ما كيبانش. غادي نبداو نغطسوا البسكوي في القهوه سريعه الذوبان او لا قهوه السائله يكون عندكم معصره. غنبدا نفز البسكوي نغطسوا في القهوه ونعملوا في المول. كيف كتشوفوا عملت جوج طبقات ديال البسكوي حيت باش يبان، لان هذا رقيق باش كتجي كيبان البسكوي في هذه التحليه. كنعملوا واحد جزء من الكريمه على السطح، عاود نعاودوا نكرروا نفس العمليه. عندنا الكريمه، عندنا البسكوي، الكريمه، بسكوي، الكريمه، بسكوي، كريمه، مهم طبقات. صافي غادي ندوزو. شفتوا حتى ديك اللي مهرسين غنستعملهم لان ماشي غنسيبوهم. وعاد الجنابات، لان المول هذا كل ما كيوسع كل ما كنطلعو كل ما كيزيد يوسع. يعني حتى الجنابات اصلا ديك اللي مفتتين كاملين وكامل غنستعملو. المهم ديك 3 باكيات كاملين استعملتهم في هذه الوصفه. الكريمه اللي عملت انا كناخذها من بيم بدون سكر. شفتوني مضاف، ضفت لها معلقه ديال سكر كلاصي. كيف ممكن تستعملوا اولالا، اولالا كتجيب السكر ديالها بكلشي ديالها، ما غضطروش تعملوا فيها. والناس اللي هما كيشهاو ما باغي
يعني السكر خصهم شويه، يمكن يستعملوا سكر دناس د السكر، الناس اللي مراتهم السكر، سكر دناس د السكر، ودانيت بلاش يستغناو عليه. فاني كاين بودر اولا كاين ليكيد، وفرomاج كاين بلا سكر، فرomاج يعني فرomاج عادي، وها هو كياكل حتى هو. والكريمه يشريها بدون سكر ويعمل حتى هو التحليه ديالو، ياكل اللي بغى، والله يشافي. مهم فيها الهضره بزاف، ما عندنا هادشي قبلوا عليا. صافي كيف كتشوفوا سالينا داك البسكوي، كملنا الكريمه. شفتوا القوام ديال الكريمه كيف كيكون؟ هذا هو القوام ديال الكريمه اللي كنحتاجو في التحليات. اي تحليه ما عمركم طلعوا كريمه حتى تعقد بزاف تكونوا عوالين دخلوها الثلاجه. هنايا غتشبروا ما قلت لكم شي، هو الساشي ديال الكاكاو، كاكاو نوار، يعني كاكاو مر. انا كنعمل كتير لان كيعجبني، نورمالمون عملو غا قليل، غا شويه وصافي. انا كثرت من الكاكاو حيت انا كيعجبني داك المروره مع القهوه ومع الكراميل صافي. هنايا ساليت، غا كنمسح داك الجنابات اللي رشيت بالكاكاو، غنلوه بالسلوفان وندخلو للثلاجه. انا هذه عملتها في 5:30 د العشيه، والمغرب نتوما عارفين فوقاش كدن، يعني قل من ساعه المكانه باش باقي لا. دخلتها اقل ساعه اللي ممكن تكون في نص ساعه، اقل وقت يكون الثلاجه بارده عملوها نص ساعه في الثلاجه، عاد تستهلكوها. وإلا قدرتوا تخليوها اختر، كل ما بقات كل ما كتزيد دزيان. صافي انا مهم جبتها مع المغرب، هي هذيك وجدتها اقل من 10 دقائق كانت واجده، كتوجد بواحد السهوله دغيا، لان كريمه دغيا كطلع دغيا، كان ما فيهاش شي حاجه اللي غادي طيب او لا، دغيا كتوجد. كيف كتشوفوا انا بقى هنايا خصها تزيد، لان خليتها شي 20 دقيقه ولا قل ولا شي حاجه بحال هيداك. دغيا جبتها لان المغرب دغيا دناتو هذا. شوفوا كيف كتجي كتحمق، والله الا كتجي كتحمق صدقوني، راه المذاق ديالها كيجي روعه. شوف التصوير ما عطاها شي حقه، والله ما عطاها حقه، راه صدقوني اللي غادي يجربها غير حمني عليها. كتجي واحد المذاق بين البسكويت كوكو مع الكراميل مع الشوكولا نوار اللي فوق من داك الكاكاو، كتجي يا سلام. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر، و الى الفيديو المقبل ان شاء الله.